إيه يا عيني ويا سلام عالدلال، سندويشة شاورما شغل ابو راتب مع لحسة توم ونحط لها الدجاجة اللي محمرة على الوش. انا بعشق شي اسمه شاورما مقمرة ومزبطة ومحمرة، منظرها بشهي وطعمها كتير كتير طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. شغل ابو راتب. تعالوا نروح نحضرها مع بعض. اول شي بدنا نجيب كيليين صدر دجاج، بدنا نقطعهم شرائح بهذا الشكل، بنغسلهم وبدنا نضيف فوقهم برشة ليمونة ونص، لو حطينا برشة ليمونتين كمان ما بيأثر، 4 أسنان من الثوم، وعندي 4 معالق من الخل الأبيض، زنجبيل، وعندي الهيل بدي أحط معلقة صغيرة، البابريكا، وعندي الفلفل الأبيض. فينكم تحطوا فلفل أسود إذا ما كان متوفر عندكم فلفل أبيض. معلقة ونص كمان بدنا نحط من الدبس البندورة، نص كاسة ربع كاسة كبيرة من اللبن بدنا نحطهم كمان فوقهم، وبدنا نضيف.